الشيطان بسم الله الرحمن
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا. فلما أتاها نودي يا موسى أنا ربك فلما إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما
تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى हम कोशिश करते हैं कि मानी के एतबार से ले जाओ वो कलेमा हो रहा है ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى ولا تخف
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها قال خذها ولا تخف واضمم يدك إلى جناحك واضمم يدك إلى جناحك واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى واضمم يدك إلى جناحك تخرج اذهب إلى فرعون إنه قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قال رب اشرح
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. جواب قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا
كثيرا